السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. هنعمل مع بعض دلوقتي ان شاء الله فشار، وهنعرف ازاي نخلي الفشار ناجح في البيت وما يتحرقش منك، وازاي كل حبات الفشار تبقى معمولة معاكي. اول حاجة هنقول بسم الله. اول حاجة عملتها هجيب شوية زيت كويسين كده زي ما احنا شايفين، وحطيتهم على النار يسخنوا، وبعدين هضيف عليهم الفشار وحطيته على الشعلة الصغيرة خالص، بس كنت مخليه النار في الوقت ده وسط، كنت معليها يعني على النص كده. تقدري تقلبي في ذرة الفشار يمين وشمال لحد ما يبدأ ياخد الشكل ده معاكي، ويبدأ الفشار يفشور كده زي ما شفنا. اول ما تلاقيه بدأ يكبر كده ويتفتح من بعض ويفشر، تبدأ بقى في الوقت ده تغطي عليه لما يكون لون الحبوب الفشار كلها بقت شبه بعض وبدأت تاخد اللون الأصفر. وأول ما ظهر معايا يا حبايبي إن في واحدة بدأت تكبر كده زي ما شفنا، قمت في الوقت ده بدأت أقفل عليه ووطيت عليه النار خالص، خليت النار واطية على الآخر. أهم حاجة يا حبايبي عشان الفشار ما يتحرقش منك تخلي بالك من مستوى النار. أنا في الوقت ده عشان كان في البداية كنت عمالة أعلي وأوطي عليه النار واحدة واحدة لحد ما يبدأ بقى يفرقع معاكي كده كتير ورا بعض، تبدأ توطي عليه النار خالص وما عدتيش تعليها علشان الفشار اللي اتعمل ما يتحرقش. زي ما احنا سامعين كده يا جماعة، في الوقت ده الفشار كان بيبدأ يفرقع جامد ورا بعض عشان احنا مقلبين حبات الفشار كويس مع بعض ومخلينهم كلهم يسخنوا، فهيبدأ كل حبات الفشار تفرقع معاكي في نفس الوقت زي ما احنا سامعين كده. انا حبيت ان انا اسيب لكم الفيديو مفتوح على الفشار كامل علشان نشوف الطريقة من اولها لاخرها. شايفين يا حبايبي انا وانا بصور كده الحلة علشان اسمعكم صوت الفشار جواها، لقيت الفشار باين كده من فتحة الحلة، فحبيت ان انا اقرب عليها واوريها لكم. شايفين الفشار عمال يعلى كله ازاي مع بعض؟ كان جميل جدا وما كانش فيه ولا حباية مش ناجحة. اتمنى منكم يا حبايبي تكملوا معايا الفيديو للاخر، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم مني كل فيديو جديد بنزله. انا محتاجة دعمكم جدا، وما تنسوش اللايك وتعليق حلو منكم يشجعني. وفي الوقت ده يا حبايبي بعد ما لقيت الفشار بدأ كمية كويسة منه تفرقع، فلازم تمسكي الحلة كده بالطريقة دي وتقلبي فيها علشان الفشار كله يتقلب في بعضه واللي اتعمل معاكي ما يتحرقش لحد ما الحبايات الهابطة تتعمل. فلازم نمسك الحلة كده كل شوية نبدأ نقلبها يمين وشمال علشان تبعدي الفشار اللي جهز معاكي عن الحلة من تحت. واول ما تلاقي بقى معادش فيه صوت فرقعة معاكي في الحلة ولا حاجة، تبدأي في الوقت ده تقفلي عليه. انا كان في الوقت ده يا حبايبي صوت الفرقعة راح خالص، فبدأت ان انا افتح عليه. في ناس بتحب تعمل الفشار ده بنكهات كتير، لكن احنا بنحبه بالملح بس، بحط عليه شوية صغيرين كده بس من الملح بقلبهم فيه كويس. لكن في ناس كتير بتعمله بالجبنة او بتوابل الاندومي مثلا، فكل واحد بقى على حسب رغبته. احنا بنحط عليه شوية ملح كده صغيرين وبنقلبهم فيه كويس. شايفين يا جماعة طالع بسم الله ما شاء الله جميل قوي. كنت عاملة حلة كبيرة كده لان اولادنا بيحبوه قوي طبعا زي ما احنا عارفين، وكان كله طالع ناجح معايا زي ما احنا شايفين كده، ومفيش فيه ولا حباية محروقة او مفشورتش. وشايفين لونه اصفر وجميل قوي ومش غامق علشان ظبط النار برضو عليه وحطها على شعلة صغيرة وعارفة اتحكم فيها كويس وتخلي النار واطية عليه خالص زي ما انا وريتها لكم كده الشعلة في الاول. وكده يا حبايبي نقدر نعمل الفشار بكل سهولة في بيتنا وبطريقة نظيفة جدا ومضمونة واحسن من بتاع بره بكتير طبعا وانضف. لو حابة بقى تضيف عليه جبنة او اي نكهة تانية بتحبيها برضه هيبقى طعمه جميل قوي، وهيبقى شبه بتاع بره بالظبط واحسن كمان. اتمنى اكون قدرت افيدكم بحاجة من الفيديو. انا محتاجة دعمكم جدا يا حبايبي، ما تنسوش الاشتراك في القناة. السلام عليكم، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.